La question كتقول لي: tracer le symétrique de la figure suivante. هاد la figure هادي اللي كاينه هنايا، A B C D E F par rapport à la droite tracée. قلنا باش كنبغي نعرف l'axe de symétrie، كيخصني نمشي نقلب على هذيك الكلمه par rapport، la droite اللي كتكون تابعاها c'est l'axe de symétrie. وفاش كنحتاجو l'axe de symétrie، باش كنبغيو نستعملو الطريقه ديال التعامد، كيخصنا نديرو التعامد مع l'axe de symétrie. هاد la figure هادي فيها النقطة A B C D E et F، donc عندي ستة ديال النقط. فاش غادي ترسم ستة ديال les symétries respectives، يعني A prime، B prime، C prime، D prime، E prime، F prime، les symétries respectives ديال les points de A à F par rapport à la droite tracée، غادي تلقى une figure symétrique. يعني فاش غادي دير le pliage par rapport la droite tracée، غنلقى التطابق. Donc اول حاجه غادي نبدا بها c'est le symétrique ديال le point A، معناتها النقطه A prime اللي هي المماثله ديال النقطه A بالنسبه la droite tracée déjà، اللي هي axe de symétrie. شنو غادي ندير اول حاجه؟ الا كنا نستعملوا الطريقه ديال المثلث، الطريقه اللي خدمت معكم انايا، طريقه واحده اللي وريتكم هي هذه ديال المثلث. ضلع ديال المثلث، ضلع ديال الزاويه القائمه، قلنا كيجينا مع l'axe de symétrie، والضلع الاخر كيدوز من النقطه اللي بغينا نرسمو المماثله ديالها. Donc حتى كنقاد مزيان، ضلع ديال الزاويه القائمه مع l'axe de symétrie، والضلع الاخر كيدوز من le point اللي باغيين نرسمو المماثله ديالها. Et كنمدد هاد la droite هادي من الجهه الثانيه ديال l'axe. كيكون عندي تعامد هنايا. هاد التعامد هذا ما بين المستقيم اللي كيمر من النقطه اللي باغيين نرسمو المماثله ديالها و l'axe de symétrie، ما بين هنا وهنا. كيبقى لي من بعد نعبر غير نفس المسافه. هذاك التعامد، فين درتي التعامد؟ يعني من l'axe حتى لعند le point A، كتعبر هاد المسافه ما بين l'axe و le point A، وكتجي كتحطها ما بين l'axe والنقطه A prime. كنحطها لهاد الجهه ما بين l'axe والنقطه A prime. هاد الطريقه هادي اللي رسمت بها النقطه A غادي نرسم بها النقطه B prime، pardon، اللي رسمت بها A prime غنرسم بها النقطه B prime مماثله ديال B، والنقطه C prime مماثله ديال C، والنقطه D prime مماثله ديال D، والنقطه E prime مماثله ديال E، و F prime مماثله ديال F par rapport l'axe tracé. Donc بنفس الطريقه غادي نعاود معاكم النقطه B. كنجي كندير التعامد مع l'axe وكنبقى كنكحز في المثلث ديالي حتى كنوصل le point B. تعامد هنايا مع l'axe، وهنايا كيدوز لنا la droite من le point B، la droite perpendiculaire à l'axe كندوزها من le point B، et ensuite كنمدد. فاش كنبغي نمدد كنعاود على la droite اللي رسمت وكنعبر نفس المسافه. هنا كيكون عندي تعامد بالبركر، كناخذ المسافه و une fois كنرسم النقطه ديالي نسميها النقطه B prime. Donc هاد le segment AB، le symétrique ديالو هو هاد le segment A prime B prime. ها حنا لقينا ال segment الاول. دابا غادي نمشي نشوف النقطه C، بغيت نرسم المماثله ديالها، يعني النقطه C prime. نجي ندير التعامد مع l'axe وغادي نمشي حتى النقطه C. Ensuite كنمدد هذيك la droite ديالي et كنعبر نفس المسافه من l'axe le point C وكنحطها في الجهه الثانيه et كنسميها C prime. Donc هادي C prime. BC، le segment BC المماثل ديالو هو B prime C prime. صافي، كنرسم le segment ديالي، déjà عندي B prime وعندي C prime. Donc دابا رسمنا le symétrique ديال 3 points، خصني نرسم le symétrique ديال le point D. De la même manière غادي نجي غادي ندير ال perpendiculaire على l'axe qui passe par le point D. كنقاد مزيان، كيخص ضلع يجي مع l'axe وضلع يدوز من النقطه اللي بغيتي ترسم المماثله ديالها. Ensuite كتمدد. فاش كتبغي تمدد، je répète، كنعاود على هذاك المستقيم اللي رسمت، كنعاود عليه عاد كنمدد باش ما كيعواجش ليا. حتى هنا كاين تعامد. كنعبر دابا المسافة ما بين l'axe و le point D وكنحطها من الجهة الثانيه، كنسميها ديك الساعة D prime. Donc le segment CD، le symétrique ديالو هو C prime D prime. صافي، كنرسمو. Déjà عندي le segment، علاش ما غاديش نرسمو؟ نرسمو comme ça ما كنتلفش. واخا يكون الشكل فيه بزاف ديال النقط ما كنتلفش. ها هو le segment D prime. دابا بنفس الطريقة غنرسم E prime، symétrique ديال E. غادي ناخذ العمودي على l'axe qui passe par le point E. ها هو متعامد مع l'axe من هنا et il passe par le point E من هنا. Ensuite كناخد مسطرة وكنمدد هاد la droite هادي. فاش كنبغي نمددها كنعاود عليها et كاين هنا تعامد. كنجي كنعبر المسافة ما بين le point و l'axe وكنحطو هنا et كنسميه tout de suite، كنسميه E prime. Donc le segment ED، symétrique ديالو c'est le segment E prime D prime. غادي نرسم le segment ديالي حتى هو، ها هو E prime D prime. شنو بقى ليا؟ بقى ليا le segment EF و le segment AF، معناتها بقات لي غير le symétrique ديال le point F. غنمشي غنرسم F prime، symétrique de F. De la même manière، بنفس الطريقه، كنبقى غادي كناخد ضلع كي الضلع ديال الزاوية القائمة مع l'axe de symétrie، والضلع الاخر كيدوز من le point اللي باغيين نرسمو le symétrique ديالو et كنمدد، كنعاود عليه عاد كنمدد. هنا عندي تعامد، كنبقى ليا غير نعبر المسافه. مع كنعبر المسافة كنجي كنحطها هنايا، كنسميها F prime. دابا عندي le segment EF، ال symétrique ديالو هو E prime F prime. عندك تربطو ما بين D و F؟ لا، حيتاش هنا ED و EF، ما عنديش FD. Donc c'est E prime F prime. داكشي علاش كنقول لكم سميو le moment اللي ترسموا فيه النقطة باش ما كتلفوش. و le segment AF، symétrique ديالو c'est le segment A prime F prime. Donc صافي، tu traces le segment ديالو وفحال هكا كتكون لقيتي deux figures symétriques. هاد la figure هي symétrique ديال هاد la figure par rapport l'axe tracé، هاد l'axe هذا. Donc فاش غادي تثني الورقة على l'axe غادي تلقى النقطة F prime كتجي exactement فوق النقطة F، والنقطة D prime كتجي exactement فوق النقطة D، et cetera.